اليوم آخذكم معي في هذه الرحلة الجميلة والقصيرة عبر جبال الروكي، عبر أحد الأودية النائية والبعيدة. يرافقني فيها كل من محمد بوكر وربيع المحجوب وحمزة البرناوي، فهي اربط الأحزمة. حجمها يضاهي مبنى بعدة طوابق، ويبدو أنها على وشك السقوط. وكأنهما في حوار متبادل منذ ملايين السنين. شنو اسم الموقع يا جماعة؟ يبدو أنهم قد فضلوا تجاذب أطراف الحديث على الطبيعة. سأجول بالجوار وأتمعن في هذه المشاهد. أتعبتني هذه المناظر الماتعة، تريح البال وتغبطني، فمن لا يريد منها المزيد؟ من أعلى يبدو لطيفا، فما هو إلا ماء عذب يمضي بهدوء. أيعقل أنهم تركوني منفردا لأقطع هذا الوادي المتنائي وحدي؟ ربما قابلني ذئب إمري القيس، فهذا الوادي مثل جوف العير ولكنه أخضر. أو ربما وجدني أسد الجبل. يبدو أنه ثمة أحد بالجوار. ها هو بيت هنا في هذا المكان النائي. بيت مهجور أو غوست هاوس. لعله بيت أحد المنقبين عن الذهب في القرن 19. يا ترى ما الذي يفعله أصدقائي الآن؟ لا بد أنهم قلقون جدا ويبحثون عني في كل مكان. أو ربما لا مستحيل. منورين شباب. نور يا مصطفى نور. طيب مبارك. نحن البشر كمخلوقات اعتادت نظاما ركيبا حرم علينا الانفلات من سطوته. علينا بالهروب مرارا خارج نطاق التغطية.
حيث لا شبكات اجتماعية ولا طنين هواتف ذكية، فقط خرير ماء أو هبة غبار تجدد في النفس شيئا من الفطرة الندية وتطفئ ضجيج العوالم الافتراضية والنسخ الرقمية، فنحن بشر ولسنا شفرات إلكترونية. صخور هائلة حوافها ملساء، وكأن نوعا من الأطفال قام ببعثرتها على جنبات النهر حتى كادت أن تغير مجراه. شوف هذا ممر المياه. بكر جميل أنا. حاليا في احد الانهار هنا في ولايه كولورادو، هنا في منتصف جبال الرد. جايين اليوم جوله صباحيه جميله وبسيطه. قبل شوي كان في يافعه هنا تعوم، حاولت اني اصورها بس ما لحقتش. معي الشباب طبعا، حمزه البرناوي وربيع المحجوب ومحمد بوكر، يعني بارك الله فيهم ما قصروش معنا. شوفوا ما شاء الله المياه كم هي صافيه، بارده جدا. طبعا حاليا احنا في شهر 9، يعني الشتاء على الابواب، وكيف ما تشوفوا مكان جميل جدا للصيد والاسترخاء. والله كانت رحلة سعيدة جدا، حتى الماكلة الصراحة كانت كويسة. صار حمزة قال التوست مش طيب. الحمد لله في احسن منك نعمه، الله يبارك. اللهم لا الصراحة الجو اللهم دوم نعمه، جميل الله يبارك ما شاء الله، طبيعه خلابه، الجو جميل جدا للاسترخاء زي ما قال مصطفى، والاستمتاع بالهواء النقي. لا تنسى دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات حتى يصلكم كل جديد.